السلام عليكم ورحمة الله، متابعين ومشاهدين قناة أبو ريان. قبل البدء، فضلاً وليس أمراً، الصلاة على الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا تنسوا الضغط على زر اللايك والمتابعة والاشتراك في القناة. هل فكرت يوماً كيف يمكن لخلق واحد أن يكون زينة للأنبياء والصحابة والعظماء؟ كيف لحياء النبيل أن يضيء مواقف حرجة وأحداثاً تاريخية عميقة؟ الحياء في الإسلام ليس مجرد خلق بسيط، بل هو علامة نقاء وتواضع ترافق الصالحين حتى بعد الممات. من قصص الأنبياء في القرآن إلى مواقف الصحابة الكرام، تتجسد أمامنا حكايات لا تنسى من الحياء. سنتعمق اليوم في مواقف السيدة عائشة رضي الله عنها وحياء فتاة مدين عند لقائها بموسى عليه السلام، ونتوقف عند مشاهد لا تمحى من ذاكرة الأجيال، ليصبح الحياء سمة تعكس أعظم الفضائل. لنكتشف معا تلك المشاهد التي تجعل الحياء خلقا يزين كل مؤمن ومؤمنة، ويدفعنا للتأمل في مكانته العظيمة في حياتنا. الحياء في مواقف السيدات. حياء السيدة عائشة رضي الله عنها. السيدة عائشة رضي الله عنها زوجة النبي صلى الله عليه وسلم كانت مثالا حيا للحياء حتى بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. فقد ورد أنها كانت تقول: كنت أدخل بيتي الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي، فأضع ثوبي وأقول: إنما هو زوجي وأبي، فلما دفن عمر معهم فوالله ما دخلت إلا وأنا مشدودة علي ثيابي حياء من عمر. رواه الحاكم. هذا الموقف يعكس حياء السيدة عائشة رضي الله عنها، فمع أن سيدنا عمر رضي الله عنه كان متوفيا، إلا أنها شعرت بالحياء من كشف ثيابها في مكان يرقد فيه، وهذا يظهر لنا مدى تمسكها بالحياء حتى في أدق الأمور. حياء فتاة مدين في قصة موسى عليه السلام. وردت قصة فتاة مدين في القرآن عندما لجأت هي وأختها إلى النبي موسى عليه السلام بعد أن ساعدهما في سقي الماء لقطيع الغنم. قال الله تعالى: فجاءته إحداهما تمشي على استحياء، قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. سورة القصص، الآية 25. وصف القرآن مشيتها بأنها على استحياء، مما يوضح أن حياءها كان ظاهرا في تصرفاتها، حتى في مشيها وكلامها مع موسى عليه السلام كانت تتحدث معه بأدب وتواضع وحياء. وهذا مثال على كيف يمكن للحياء أن يكون سمة سامية في العلاقات الاجتماعية. حياء مريم العذراء عليها السلام. يظهر حياء مريم العذراء في مواضع عدة من القرآن، خاصة حين جاءها جبريل عليه السلام يبشرها بولادة عيسى عليه السلام، فاستعاذت بالله من هذا الرجل الغريب قائلة: إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. سورة مريم، الآية 18. وفي موقف آخر يظهر حياؤها حين واجهت قومها وهي تحمل ابنها عيسى عليه السلام، وقد شعرت بالخجل والتواضع في مواجهة الناس، قائلة: يا ليتنا مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. سورة مريم، الآية 23. هذا الموقف يعكس حياء مريم عليها السلام وصبرها وتوكلها على الله، فقد اختارت الصمت حتى تكلم عيسى عليه السلام، معجزة من الله في الدفاع عنها. حياء أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها. عرفت أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها بحيائها وحشمتها، حيث طلبت قميصا عريضا ليكفنها عند الوفاة، قائلة: إني أستحيي أن أخرج بمثل ما تخرج به النساء. فكانت تدرك أهمية الحشمة حتى عند الممات، وهذا يعكس حياءها العميق. حياء أم عمارة رضي الله عنها. اشتهرت أم عمارة بمواقفها البطولية ومعاونتها للنبي صلى الله عليه وسلم في ميادين المعارك، لكنها كانت شديدة الحياء، تتحاشى الحديث إلا للضرورة، وتحافظ على حشمتها حتى في ساحات الجهاد، فجمعت بين الشجاعة والحياء، وتحركت للدفاع عن الحق بحياء وتواضع. الحياء في مواقف الرجال. حياء يوسف عليه السلام تجلى. حياء يوسف عليه السلام عندما راودته امرأة العزيز عن نفسه، فكان حياؤه وتعلقه بالله مانعا له من الاستجابة، قائلا: قال معاذ لله إنه ربي أحسن مثواه إنه لا يفلح الظالمون. سورة يوسف، الآية 23. ومع اشتداد الابتلاء اختار السجن على أن يقع في المعصية، قائلا: رب للسجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
سورة يوسف الآية 33. حياء النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس حياء، يتجنب إحراج الآخرين ويعلم دون أن يحرج أحدا، وكان إذا رأى خطأ يقول: ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا. رواه البخاري. هذا الخلق العظيم كان صفة من صفاته الشريفة في معاملة الناس. حياء عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عرف عمر بن الخطاب رضي الله عنه بقوته، لكنه كان شديد الحياء، فعندما طلب منه أن يخاطب الناس بعد مرض النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما كان لي أن أكون أول من يفتح فاه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الحياء يوضح مدى توقيره للنبي صلى الله عليه وسلم، فكان يهاب الحديث أمامه حياء وتقديرا. حياء علي بن أبي طالب رضي الله عنه في موقف لعلي رضي الله عنه حينما أرادت فاطمة رضي الله عنها خادما يعينها، ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم بحياء لطلب هذا الأمر، فبدلا من إجابة الطلب علمهما النبي صلى الله عليه وسلم ذكرا يعوض عن الخادم، وقال لهما: ألا أدلكما على خير مما سألتما؟ إذا أخذتما مضجعكما فسبح الله 33 واحمدا 33 وكبرا 34. رواه البخاري. حياء الإمام الشافعي. كان الإمام الشافعي يقول: كلما زدت علما زدت حياء. كان الشافعي من أئمة العلم الذين يتحلون بالحياء الشديدة، فلم يكن يسيء إلى أحد في حديثه أو نقاشه، بل كان دائما الرحمة في النصح والإرشاد، يبدي رأيه بلطف وأدب، ملتزما بالحياء في جميع أموره. وهكذا نرى أن الحياء في الإسلام ليس مجرد فضيلة أخلاقية، بل هو جوهر يضفي جمالا على الإيمان ويعكس سموا في السلوك والتصرفات. من حياء مريم العذراء وفتاة مدينة إلى مواقف السيدة عائشة والصحابة الكرام، نجد أن الحياء كان دافعا للخير والستر، بل وحافزا للتقرب من الله سبحانه وتعالى. إنها مواقف تتجاوز الزمن لتبقى مثالا حيا لكل من ينشد الرقي في أخلاقه. فهل نجعل من الحياء نهجا في حياتنا ونعيد إحياءه في تعاملاتنا اليومية؟ دعونا نستمد من قصص الأنبياء والصالحين عبرا تلهمنا وتمنحنا عمقا جديدا في علاقتنا مع الخالق ومع من حولنا. الحياء إذن ليس ضعفا، بل هو مصدر قوة يثري القلب وينير العقل.